التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضعنا كل شيء وذلنا كل شيء وبجبروتك التي ملكت بها كل شيء وبعزتك التي لا يكون لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النبات اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير الميعاد اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تهديني من قربك وأن توسعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاطر متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني لمسك راضيا طالعا وفي جميع الأحوال المتواضعة اللهم نسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عنا الشجع في حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم أعطنا سلطانه وعلى مكانه وخفي مكروه وظهرانه وغلب ظهره وجفاءت قدرته ولا يمكن الفرار من عقوبته اللهم لا تجر لذنوبي الغافرة ولا لقبائح ساترا ولا لشيء من عمل قبيح بالحسن مبدلا أجرا لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي
وتجرد بجهدي وسكنت إلى مدينة ذكرك ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاتح من البدائع رقمته وكم من عساد وقلته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأخرف لي سبحاني وقصرت لي أعمالي وخانت لي أخلاقي وحبس لي عن نفعي بعض أعمالي وخدعتني الدنيا بحروفها ونفسي بجنايتها ونظامي يا سيدي. فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما علمته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وقل اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيره أسأله يشكرني والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تسبيح عدوي فغرني بما أرضى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض الحدود وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قرارك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا مستغفرا منيبا مقربا مدعيا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا يفزع أن أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وتعبي يا الرحمن ضعفاني ودقة جلدي ودقة عظمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري
وتغذيتي. هبني ابتدائي كرمك وسعي في برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أدعاك يا مهدي بنارك بعد توحيدك وبعد ما طغى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أن تكره أن تضيع من رددته أو تبعد من أثنيته أو تشرد من آويته أو تسلل إلى المداعي من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أن تصدقون على وجوه مضطرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك ناجحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محببا وعلى منايا هوت من العلم حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك غاية وأشارت باستغفارك مدعيا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو البلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يخرج إلا عن غضبه وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقول له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الدليل الحقير المسكين المستكبر. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو وإلى منها أرجو وأبكي لأي العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن سيرتني بالعقوبات مع أعدائي وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أعدائك وأوليائك
فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي